عسلامة الناس الكل، مرحبا بكم. كان حايرين في العشاء وما لقيتوش دبارة، انا جبت لكم دبارة سهلة وبنينة بمكونات بسيطة، ما تاخذش وقت وفي ساعة تحضر. ننصحكم باش تجربوها وباش تعجبكم برشا. اول حاجة ناخذ كعبتين بطاطا حجمهم متوسط، نقشروهم ونقصوهم مكعبات صغار، من بعد نقليوهم في الزيت، خليوهم على جنب ونمشيو نحضرو تختوخ سكالوب. ناخذ tranches escalope، تقصهم ترونشات صغار بالطريقة هذه، من بعد تقص معاهم بصلة في طنجرة صغيرة، تحط شوية زيت يسخنوا، ومن بعد تحط فيهم سكالوب والبصل.